اهلا، كيف نتوما؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير مزيانين. اليوم عدلت هاد الميني باغيت اولا كوبيرات صغار محشوين بحشوه لذيذه بزاف. شوفوا المقادير ديال العجينه. عندي معلقه كبيره ديال الخميره فوريه، معلقه صغيره ديال سكر خاشن، وكاس كبير ديال الحليب دافي، يكون فقط دافي ماشي سخون باش ما يقتلش الخميره. نخلط المكونات بثلاثة وغنضيف شويه د الفرص، تقريبا 3 المعالق ولا 4، ونخلط عاود ونخلي هاد المكونات يتفاعلوا واحد 10 دقائق مع بعضهم، على ما كتفاعل الخميره مع السكر وكنكمل العجين. هنا كيف كتشوفوا بعد ما تفاعلت الخميره مع السكر والحليب، غنكمل العجين بالفرص اولا الدقيق الابيض. وغنضيف كذلك 2 معالق كبار ديال الزيت نباتيه عاديه وشويه د الملح. صافي، من بعد غنجمع العجينه عادي بالفرص حتى كتجمع كامله. بالنسبه للفرص يكون مغربل ضروري. بعد ما غتجمع العجينه بالفرص غندلكها لمده 10 دقائق ولا 5 دقائق مزيان بيدي. انا هنا مسرعه الفيديو، عامله مسرعه شويه، فغندلك العجينه بيدي واحد مده 5 دقائق تقريبا عاد نكمل. العجينه كتجي خفيفه ورطبه بزاف. هنا بعد ما دلكتها مزيان غنضيف لها معلقه كبيره ديال الزبده، اي زبده عندكم متوفره، يعني ماشي ضروريه ديال طاسه ولا لده ولا اي زبده يعني متوفره عندكم. وغنرجع ندلك مزيان حتى كتدخل الزبده في العجينه. كتزيد ترطب معنا العجينه وكنلاحظوا الفرق. صافي، هنا غنخليها تخمر، غنعملها في شي جبانه ونخليها نغطيها ونخليها تخمر لمده ديال ساعه حتى كيتضاعف الحجم ديالها، عاد نستعملها وندوزو نحضروا الحشوه. انا هنا عندي سداد الدجاج، عندي ديجا طايب، يعني سبق لي عندي طايب، خديته فتتو، عملت معاه الزيت ورقه سيدنا موسى. الا ما كانش يعني عندكم الدجاج طايب قبل، يمكن لكم تعملوا بحال دابا سداد الدجاج، تعملوه في الماء مع شويه ديال الابزار شويه ديال الملحه ورقه سيدنا موسى، وتخليوه حتى كيتسلق وعاد ترجعوا تفتتوه.
كيف قلت عملت الزيت، عملت الزبده، عملت ورقه سيدنا موسى، وكذلك معلقه كبيره د لاموطارد، وغنضيف كذلك معلقه كبيره ديال صوص الصوجا تكون ثقيله، معلقه كبيره. وغنضيف كميه ديال الشامبينيون معلب اولا يعني طري، ما كاينش مشكل على حسب المتوفر. وغنخلي هاد المكونات غير كي يتشحروا من بعضياتهم شويه. غنضيف كذلك شويه د الملح، غير كيتشحروا من بعضياتهم شويه وصافي، حيت الدجاج كيف قلت باقلو طايب فما كيحتاجش طياب بزاف، غير على ما يتشرب المكونات والنكهه ديال ورقه سيدنا موسى وكنطفيو عليه. وإلا ما كانش الدجاج طايب فيمكن لكم تعملوه يتسلق واحد شويه مع ورقه سيدنا موسى ومنسمات اختياريه وكتعملوه. انا هنا ضفت واحد كميه ديال الموتزاريلا، فرماج موتزاريلا، كذلك شويه الزعتر، وصافي غنبدا نشكل لي باغيت بالعجين. كيف كتشوفوا هنايا العجينه ضاعف الحجم ديالها. غنفرغها من الهواء ونبدا نشكل كويرات على حسب الحجم اللي بغيت انا، صغيره ولا كبار، ديال لي باغيت. العجينه كتجي شيشه بزاف، كيف يعني كنظن الفيديو واضح مبين بلي العجينه هشيشه وخفيفه. كيف قلت غنفرغها من الهواء ونعمل كويرات لي باغيت. حاولوا يكونوا يعني متساويين في الكميه ديال العجينه، اللي كتجي قليله كنقصوا منها باش كتجي نفس الحجم عند كل باغيطه. طريقه سهله، ما كيحتاجوا لا مدلك لا والو، العجينه اصلا يعني خفيفه، فكنحاولوا نطلقوها غير بيدنا شويه بلا مدلك. بغيتو تستعملوه ماشي مشكل، اما هي سهله في الطريقه ديال الطي ديالها. انا كنضيف الحشوه في الوسط، كنضيف قطعه الفرماج الساندويتش اختياري، وكنشد العجينه من الوسط مزيان وكذلك من الجوانب. صافي ما فيهاش عذاب بزاف، دغيا كتجمع اصلا. وكنكمل الكويرات كاملين بنفس الطريقه. الطريقه كنظن واضحه، ما فيهاش تعقيدات ولا تعب بزاف. ونزيدو واحده اخرى للتوضيح. صافي غنكمل العجينه كامله بنفس الطريقه، وغنخليه يخمر شويه. خليت لي باغيت يخمروا شويه تقريبا غير شي 10 دقائق، وغنرجع ندهنهم بصفار بيضاء.
نعمل خطوط بالسكين، يعني اختيارية مش ضروري، فقط للمنظر النهائي. ونزوق يعني حسب الاختيار، بافو، زنجلان، زنجلان ملون اولا اي حاجه متوفره. انا غنعمل هنايا بافو زنجلان باش نشوفوا الشكل بجوج بيهم. الفران عملت انا كنشعل الفوق والتحت بجوج بيهم قلالين. هنا بعد ما خرجوا من الفران ما كيديوش وقت بزاف في الطياب، دغيا كيطيبوا، والفران يكون مشعل من الفوق ومن التحت قلالين، يعني عافيه مهيله، كيجيو رائعين صراحه، زعما واعرين بزاف. جربوهم بالصحه والراحه ان شاء الله.